السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ الناس تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo، فيديو جديد على القناه. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا هنايا نشارك معكم واحد العجيبة خفيفة ظريفه. هنا غادي ندير la dinde ببطاطا فريت وبصله والعنب اليابس. تبعوا معايا الطريقة من الاول حتى الاخير، ونتمنى يعجبكم la vidéo. الا عجبكم la vidéo ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينة و les لايكات وكتشجيع ليا، وبارطاجيو لي القناة مع الاهل والاحباب باش يوصلكم كل جديد، وتفعيل الجرس، ما تنساوش تفعيل الجرس هو الاهم. اخوتي العزاز الغاليين، الله يخطيكم عليا. المهم كيف دايرين؟ لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير، المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. المهم عواشر مباركه، ان شاء الله تدخل عليكم الصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين، غير بغيت نشارك معكم هذا الفيديو لانني شحال هادي غبرت عليكم وجيتكم هذا الفيديو هذا خفيف ظريف. نتمنى تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم يا اغلى واحلى متابعين، ولا يخطيكم عليا. وشكرا على الدعم ديالكم دائما في القناة، الدعم المتواصل لا المتتبعين ديال القدام ولا جداد، الله يحفظكم من كل شر يا ربي. وشكرا لكم بزاف العزاز الغاليين، الله يخطيكم عليا. انا كما كتشوفوا هنا غادي ندير معكم واحد العشيوه، عيت كاينه غير انا والوالدة، صافي نديروا هاد العشيوه خفيفة ونشاركها مع المشاركين هنايا، مع المشاركين اسمها مع المشاهدين العزاز الغاليين. صافي هنايا كما كتشوفوا انا راه كدايره واحد البراد اللي كيتشحر ضروري من اتاي. اتاي انا عندي هو المساند الرسمي، صافي كتدير واحد البراد ديال اتاي كما كيتشحر. وهنا درت باش نوجد هاد العشيوه ديالي، كان عندي واحد المهم واحد شوية ديال la dinde، اللحم ديال la dinde، صافي وغادي نديرو مع كبصيله والعنب اليابس هكا وشي بطاطا فريت هكا، وصافي نتعشاو. كانت هذه العشيوه ديالنا. ايوا خليكم معايا في الفيديو المشاهدين العزاز. صافي هنا كما كتشوفوا درت هذيك اللحيمه ودرت معها العطريه، كلشي كيعرف يطيب الطاجين، انا نشارك معكم اليوميات ديالي. صافي درت تما كما كتشوفوا الطاجين ديالي، درت فيه العطريه، جميع العطريه، خرقوم، الابزار، سكنجبير وتحميره وواحد الضويمه ديال الزعفران. وصافي غادي درت ليه واحد شوية ديال الماء، قبل كندير الماء عاد كندير الزيت. صافي هنايا من بعد ما درتو في العطريه، انا كنقطع عليها هكا البصيله هكا طوليه كيف كتشوفوا. درت جوج بصلات باش يلاه كتجي ديك البصله باينة. ايوا صافي وغادي نديرو التشحار، وغادي ندير وقبل العنب اليابس رقدته في الماء تحيد منه ديك الغبرة وداكشي، عاد غادي نزيدو على الطاجين من الفوق. ايوا كانت هادي العشيوه ديالي. ايوا نتوما كما كتشوفوا خليكم معايا ما تزابيوش، تفرجوا في la vidéo من الاول حتى الاخير، الله يحفظكم من كل شر. صافي هكا المهم كنبقى نقطع البصله، جوج بصلات اللي درت الصراحة. صافي حتى كنساليهم كاملين هكا على شكل طولي، كنقطعهم انا مباشرة في الطاجين داكشي عشوائي ماشي تنقطع عاد هذا. المهم داكشي كنشاركو معكم انايا عفوي، كاين لا زواق ولا حتى شي حاجة، داكشي عافية خوتي العزاز. صافي هنا من بعد ما قطعت البصله داكشي درتها هكا تشحر فوق البوطه كما كتشوفوا. صافي كنولي صافي تنحرك ديك البصله باش ديك العطريات تشربها حتى البصله. صافي وكنخلي حتى ديك الساعة راه مشيت نشرب اتاي وخليتها تشحرات ونزلت ليا ديك البصله، عادت عليها العنب اليابس من فوق والبطاطا فريتها من طبيعة الحال. غادي نديرها في ديك ال air fryer اللي شريت، عرفتي راه زوينة ما شاء الله، والله الا نفعاتني بالبطاطا. مابقاش كندير داك الزيوتات الزيوتات الزيوتات، والله الا مع انا اصلا تضرني المعدة، والله الا هذيك البطاطا ولات زوينة كطيب ناشفة والله الا. واخا ديك ال air fryer ماشي هي اللي كنت بغيت، ولكن حتى هذه خرجت لي زوينة الصراحة. كنت بغيت ديك ديال ليتوش وداكشي، ولكن ما المهم مرة اخرى ان شاء الله نعديو بهادي وصافي. المهم زوينة حتى هي والله الا زوينة، بقات زوينة كطيب البطاطا من داك الشر فيه. صافي هنا كما كتشوفوا شتو البصله هنايا من بعد ما عاود بدات كتشحر، شوفوا كيفاش كتجي. انا راه واحد الوقت غفلت عليها تحرق ليا شوية، ولكن ماشي مشكل جا بنين. صافي هنايا غادي ندير كما كتشوفوا داك العنب اليابس نديرو من الفوق. صافي كان هذا هو الطويجين ديالي. وجدت واحد العود ديال القرفه باش كيعطي البنه. صافي وكانت هذا هو الطويجين ديالي. و tarte frites غادي نديرها في ال air fryer. صافي هذا هو العشيوه ديالي، هذه هي العشيوه ديالي. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما درت ليه العنب اليابس كيفاش كيجي الطويجين. هي النتيجة. وصافي هنايا كما كتشوفوا البطاطا درت شي واحد جوج بطاطات، ما كثرتش حيت حنا غير انا والوالدة. صافي هنا غادي نديرهم في هاد ال air fryer وغادي نخليها طيب تقلى. زعما انا راني مدوسه كندير المونتاج في الصباح، باقا مقلوبة بالنهار. صافي هنايا كما كتشوفوا هذه راه ما فيها لا les touches لا والو، فيها غير هذوك ولكن زوينة اقسم بالله. دغيا سبحان الله كطيب البطاطا فنه، دايرة بحال ال micro-ondes. صافي هي هذه كما كتشوفوا. صافي غادي نخلي هاد البطاطا تقلى. ها نتوما بعد ما تقلات شوفي كيفاش كتجي واعرة. صافي كان هذا هو الطاجين ديالي. شفتوا راني حرقت واحد شوية من الجنب، ماشي مشكل. صافي هنا غنحطو نتعشاو. مع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد مع المناضه.